مرحبا، كيفكم؟ اليوم حنعمل نزال ب Battle Versus Evolution بين وحش الظلام والمنجل الساحق. بالبلين فتحت علبتين بالقناة، إذا بدكم بس تخلصوا الفيديو روحوا شوفوا. 3 2 1 go. المشكلة ال انه على طول الفريمات، خلاص رح اخلي النزالات بدون frame. 3 2 1 go shoot. Go shoot. المنجل الساحق عم ضيع طاقته. شكله منجل. okay تعادل، نقطة لوحش الظلام، نقطة للمنجل الساحق. 3 2 1 go shoot. Go shoot. تعادل. okay هلا الجولة الأخيرة. 3 2 1 go shoot. Go shoot. okay هلا المنجل الساحق فاز، بس هلا جولة واحدة. هلا حاعمل نزال بين البلبلين ونبدل ال frame والحديدة وال dragon. يلا 3 2 1 go shoot. Go shoot. وحش الظلام بقطع المنجل الساحق عمل burst finish. وهيك بتكون خلص الفيديو. ما تنسوا تحطوا like و subscribe وتفعلوا الجرس مشان كل ما احط فيديو يطلع لكم. ويلا مع السلامة.